السلام عليكم، معكم الأخت كريمة. إلى هذه أول مرة تزوروا القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة والضغط على زر الجرس ليصلكم الجديد يوميا إن شاء الله. اليوم كما راكم تلاحظوا رجعت لي المحل اللي كنت صورت لكم عنده في الغاية ووريت لكم les services. اليوم راح نوري لكم عفايس ثاني جدد، وقعدوا معنا ونبداو نروحوا قبل هذوك les services اللي تاع الماء و jus، ومن بعد نعاود نروحوا لهاد les accessoires تاع التزيين تاع البيت، هذوما تاع la déco. اذا هنا نبداو كما راكم تلاحظوا هاد ال service تاع الماء هاولي كاين في ال rose، شوفوا كيفاش جاي، وكاين هدايا شغل كيما القرعة هاوليك. bon بالنسبة لهدايا داير 150 mille هاوليك، هادو الكيسان ديالو، هذا 140 mille، 140 الف، يجو dégradé كيما راكم تلاحظوا، هذا داير 150 الف. نعاودو نهبطو شوية هادو les modèles جدد اللي كنت déjà صورت لكم، هادو دايرو 320 الف هاوليك. عندكم هدايا service هدايا royal يجي ب les pierres كيما راكم تشوفوا بهاد القرعة، هذا كامل بست كيسان ديالو باش تشوفوا مليح parce que راهو transparent واللور كذلك راهو ابيض صافي ما يبانش مليح. بالنسبة للثمن تاع هاد ال service هذا يدير 450 الف ناوليك. وهادو ما بالكيسان تاعو طوال والقرعه تاعو جي كما راكم تلاحظوا جي طويلة، هادو 450 كذلك. عندكم هدايا 390 راكم تشوفوا فيا. هذا يدير 390، عفوا هذا يدير 390 والاخر 390. هاوليك هذاك 430، هذاك النحاسي هذا يدير 450. هذا تاني يدير شحال يدير؟ هذا 430 هاوليك، وهدايا 430 تاني. عندكم هدايا يدير 490 وهذا 490، هذا تاني 430، وهذا transparent 450 هذاك، هذا 430. عندكم هذا 490. الثمن راهو واضح 450. إذا بالنسبة للشكل هذا، وكاين شكل واحد آخر، هادوما 450 تاني هاوليك. كاين هادوك dégradé فوقانيين هاوليك 450، وهادو 430. وكما قلت لكم كاين بزاف تاع les modèles وبزاف تاع الطاس هذاك يختلف، وساعات يختلفوا même هادوك الكيسان. هادو بالنسبة les services تاع المشروبات وتاع الماء. عندكم هنا ثاني كما راكم تلاحظوا هادو كامل السكريات كامل 25000 هاوليك. وكاين هادو ما تاع les cookies، هادو ما بالطبقات، هادو ديروا 135000. وهاد السكريات هادو كامل يديروا 25000، و les bonbonnières يديروا 55000. كاين بزاف حوايج هنا ما نقدرش نصور بالحاجة، راكم تشوفوا الله يبارك السلعة راهي كاينه. هادو ما les chopes، كاين هادو les services تاع لاتاي، هادو ما يديروا 165000 12. وكاين هادو ما هادو كامل تاع لاتاي عندك، شو شحال شبان عندك. هادو كامل تاع لاتاي. ماش مكتوب الثمن. كي تجو نتوما و demandيو الثمن تاعو، parce que على بالكم بلي ما نحبش نكتر على مول المحل. هنا كيما راكم تلاحظوا هاد ال service هذا، هادو الجدد، يدير هذا 150,000. هاوليك كاين هنايا بال doré، كاين هكذا بال rose، وكاين في ال bleu، وكاين هادو ما راكم تشوفوا هنايا، كاين هادو 99,000. هناك هنا نروحو فناجل تاع قهوة كحلة وقهوة حليب. هناك هادو ما كيما راكم تلاحظوا يديروا 470,000. هذا كيروحوا 12 فنجان، لكن الا كان تدو الفناجل الكبار وحدهم والصغار وحدهم، اذا هادو ما يديروا 250، وهاد الصغار هادو ما يديروا 220. شوفوا فقط كيفاش جاي الشكل تاعو، نشعل الضوء هكذا باش تشوفوا مليح الفلاش. هذاك يجوا بزاف شابين هادو كامل، ال prix واحد كما قلت لكم. شوفوا يجوا بالفناجل الصغار وفناجل كبار، عباكم جايين تقال و la céramique هذيك المليحه. يعني هو على كل حال كي تشدوها يجيب لكم ربي راكم تشدو في الرخام، يعني vraiment حاجة la classe كيما نقولوا. هاوليك كاين بزاف تاع les motifs. هاوليك عندنا هادو ما تاني الكحوله، هادو ما شوفوا شحال شابان هادو، دايرو 165,000، هادو 220، هادو صغار 75، والكبار يديرو 120. هنا كيما راكم تلاحظوا هادو كامل الفناجل تاع القهوة. عندكم هادو 175,000 الكبار، والصغار 150. عندك هادو 130 كبار، عنده صغر ديالو. عندك وكاين هادو البقارج تاع كل يوم 45,000، هذا الكبير 59. كاين هاد ال service تاني البوردون هدايا بزاف شباب، هذا 195,000. هنا كيما راكم تلاحظوا هذا 235، هناك هذا 235 تاني شوفوا، وهذا 235. كاين هاد الفناجل هادو تاني عندك، هادو الصغار 150,000. كاين بزاف تاع les modèles، هادو 150,000 تاني شوفوا. هادو جو شغل كي بلارة، وهادو 165. هادو ما صورتهمش المرة اللي فاتت parce que كنت مزروبه شوية، خي قلت لكم. عندكم هذا 220، هناك هذا تاني 220، هادو كامل 220. هاوليك والبقارج هادو مع 45,000، وكاين هذا الكبير 49,000. عندكم هاد الفناجل هادوما هاك. انا هذا كيما راكم تلاحظوا كامل هاد يختلف les motifs، بصح الشكل تاعو يبقى هو هو. هذا 195. هاوليك كاين اللي ما مش bon. عندكم هادو 165، شوفوا شحال شبان. هاوليك 165 هادوما. وعندكم هادوما 150. هاوليك هادو شانيل، هاوليك 175. وعندكم هادوما 150. هاوليك وعندكم هادو 280 الكبار، والصغار 180. هاوليك هادو كامل les couleurs كيما راكم تلاحظوا. عندكم هادو تاع الماء، ما نعرف الا راهم يبانوا لكم، هادو ما 290، هادو كامل 290. شوفوا يختلفوا من واحد للاخر. عندكم هادوما تاع خفاف، جايين شبان، جاي في l'argent، في ال blanc ولا في ال doré. هادوما يديروا 150,000، هادو 165,000. كاين هادوما موزايك، ثمن كيف كيف. عندكم هادوما تاني. Bon هذا كيما راكم تلاحظوا البقرة ديالو، عاملك les sous-tasses تاعو، هذا داير 320، هذا تاع كل يوم 320 تاني. كاين هادوما تاني تاع كل يوم، كاين كامل les couleurs كيما راكم تشوفوا، هادو 95,000. كاين هذا 290 اللي يمشي مع هادوك اللي وريت لكم من تحت كامل، جاي en couleur. كاين هادوما تاع المكسرات كيما راكم تشوفوا، جاي زجاج نحاس، هذه دير 520 هالك. كاين هذه تاني، كاين هادوما تاع les salades fruits 195,000 هاملك. كاين هادوما تاع القلوبه، هذا 195 تاني، هذا transparent، هذا 148,000 هاملك. هادو كامل تاع les desserts، هذا 175، هذا 159، هذا 159 تاني. وهادوما les bonbonnières 235 عندك، وهذا 195، وهذا 185. Le service à table هذا تاع كل يوم فيه كلش كيما راكم تلاحظوا. هدايا يدير 730، هذا كامل يجوا معاه. وهذا بيض جاي simple، هذا يدير 620 هاوليك، فيه بزاف تاع les pièces كيما راكم تشوفوا. هاوليك نقربوا باش تشوفوا مليح. وعندكم هادوما هاوليك، هادو كاين فيهم deux couleurs، في ال bleu وفي ال rose، 730. هذا واش عنده le service à table. اذا نتمنى نكون اليوم جبت لكم الجزء الثاني تاع الاواني. راح نتلاقاو ان شاء الله في الجزء الثالث والاخير على عفايس تاع la déco تاع الدار. هنا كما راكم تلاحظوا هادو les cadres déjà، والفوق هذيك هادوك المرايات. اذا نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سلام.